Voilà, on a une population humaine de taille infime. Donc, la population, il y a l'ensemble des individus. Avec l'estimation des échantillons à partir de la population. Donc, l'estimation, par exemple, de l'échantillon 1. On dit l'estimation d'un échantillon 2. Voilà. Donc, ce sont des estimations qu'on diront à partir de la population de taille infime. Pour chaque échantillon عندنا كيكون عندها واحد لا taille اللي تكون فين. هنا كتكون عندنا لا taille N1 وهنا عندنا لا taille N2. pour هاد البوبيلاسيون هادي كيكون عنده واحد البروبورسيون ولا واحد الفريكونس كنسمي انا الفريكونس ولا البروبورسيون تيوريك بي تيوريك. و pour chaque échantillon كتكون عندها واحد البروبورسيون. بالنسبه ليشانتيون A يكون عندها بروبورسيون moins E بي تيوريك plus E. هاد E c'est une valeur كنخرجها ابارتير من واحد السيستم. هادي كتبقى توجور فيكس وديما كيكون عندي واحد لو ريسك الفا. هاد الفا كنسميه لو ريسك. فوالا يعني لو ريسك ديال هذيك ليشانتيون واش تقدر تكون من هذيك البوبيلاسيون ولا لا. دابا بالنسبه دوزيام بوين اللي هي الانترفال دو كونفيونس. بالنسبه للانترفال دو كونفيونس هو الانفيرس ديال l'intervalle de Paris. L'intervalle de confiance ما كنكونش عارف انا البوبيلاسيون وكيكون عندي ان échantillon وكيكون عندي واحد البروبورسيون اوبسيرفي دون ولكن انا ما عرفتش بي تيوريك. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نحدد الانترفال دو كونفيونس باش نديتيرميني بي تيوريك. دونك شنو ندير؟ تكون اون كوني بي اوبسيرفي et on cherche P théorique. L'axe, on cherche P théorique. من بعد فاش كندير l'intervalle de confiance de risque alpha. بالنسبة للريسك الفا ما نهضروش عليه دابا حتى لابخي. كندير البي اوبسيرفي نفس moins E P théorique plus E. هاد E c'est une valeur كنخرجها ابارتير من واحد السيستم. هادي كتبقى توجور فيكس وديما كيكون عندي واحد لو ريسك الفا. هاد الفا كنسميه لو ريسك. فوالا يعني لو ريسك ديال هذيك ليشانتيون واش تقدر تكون من هذيك البوبيلاسيون ولا لا. دابا بالنسبه دوزيام بوين اللي هي الانترفال دو كونفيونس. بالنسبه للانترفال دو كونفيونس هو الانفيرس ديال l'intervalle de Paris. L'intervalle de confiance ما كنكونش عارف انا البوبيلاسيون وكيكون عندي ان échantillon وكيكون عندي واحد البروبورسيون اوبسيرفي دون ولكن انا ما عرفتش بي تيوريك. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نحدد الانترفال دو كونفيونس باش نديتيرميني بي تيوريك. دونك شنو ندير؟ تكون اون كوني بي اوبسيرفي et on cherche P théorique. L'axe, on cherche P théorique. من بعد فاش كندير l'intervalle de confiance de risque alpha. بالنسبة للريسك الفا ما نهضروش عليه دابا حتى لابخي. كندير البي اوبسيرفي نفس moins E P théorique plus E. هاد E c'est une valeur كنخرجها ابارتير من واحد السيستم. هادي كتبقى توجور فيكس وديما كيكون عندي واحد لو ريسك الفا. هاد الفا كنسميه لو ريسك. فوالا يعني لو ريسك ديال هذيك ليشانتيون واش تقدر تكون من هذيك البوبيلاسيون ولا لا. دابا بالنسبه دوزيام
Deuxième point, il y a l'intervalle de confiance. L'intervalle de confiance هو l'inverse ديال l'intervalle de Paris. L'intervalle de confiance ما كنكونش عارف انا البوبولاسيون وكيكون عندي ان échantillon وكيكون عندي واحد البروبورسيون اوبسيرفي دون ولكن انا ما عرفتش بي تيوريك. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نحدد l'intervalle de confiance باش نديتيرميني بي تيوريك. دونك شنو ندير؟ on connaît P observé et on cherche P théorique. L'axe, on cherche P théorique. من بعد فاش كندير l'intervalle de confiance de risque alpha بالنسبة للريسك alpha ما هضروش عليه دابا حتى لابخي كندير P observé نفس on a P observé plutôt plus l'epsilon théorique fois le quartier observé. Voilà, c'est l'intervalle de confiance. Donc, il y a une introduction pour le chapitre 1. Il y a les variables aléatoires. Les variables aléatoires de deux modalités. Et après les variables aléatoires de plusieurs modalités.